تفسير دين كل تبع دين كل دين ما هو سنت ما هو دين سنت هذا يستفسر ما هو دين إن كان تعالى كل دارها دين تفسير وسنت إن شاء الله الله أكبر إن كان تعالى أمين من هنا العلوم الكامل إنما تفسير وجمع كل كل بعد ذلك إن كان إيمان ذلك نسي أمين قد سيدا مؤيد بيدا إن كنت على من سطوع من هذا إن ما إن كنت على من هذا إن كنت مع السلام من هذا أما السلام فلا هذا إن كنت من ملك الكنيه إلا مراد من بيدا إن كنت على المياه من إذا كمرا إن كنت مع البدل من هذا أما أنوما رجعني إن كنت في فريق رجعني إن كنت من سطوع من هذا إن كنت من سلاح من الدين أرا إن كنت من نوار مصر ما يسر الدين أرا إن كنت من سبب فنون وسائل ما يسر الدين إن كنت من السلام ترى سطوع من الدين أرا إن كنت من السلام ترى دليل بن إيدا أم قول قول نرسي إن كنت من وافق النبي هو أرنو أمير تسعي تيارا أمير تبمو تشينا البركة تاكل من تنهية القدر إن كنت من دموريكي أغيى فرا أمير دموريكي غفر عن جنة أمير دموريكي مبركان إبنية دالا هرا إن كنت من غواري إن كنت من القرآن أولا بيلا أما تنفذرسي أمير دم وافق يتنطم أمير واندرسي من مراد الدنقويرا إن كنت من أرضك دبنا اندرسي إن كنت من واتلتك تري أمير واجهي أمير واسندي أمير وقلدي أمير وفتنة أمير ومسيبة أمير وبلاو إن كنت من سلامي يأتي من الأباني إن كنت من سلامي يافا إن كنت من سوجي إن كنت من تأل جميلة إن كنت من فقري بريني إن كنت من مهنة إن كنت من تبرا حمير اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم استرنا فوق الأرض واسترنا تحت الأرض واسترنا يوم العرض يا رب العالمين اللهم استرنا يوم طول السرائر اللهم استرنا يوم التقى الجمعان اللهم استرنا في الدنيا والآخرة اللهم استرنا يوم طول السرائر يا حي يا قيوم يا فعال لما يريد يا ذا العرش المجيد يا حي يا قيوم يا فعال لما يريد يا ذا العرش المجيد اللهم تقبل منا انك سميع الدعاء وتب علينا انك تواب رحيم واغفر لنا انك انت الغفور الرحيم يا رب العالمين يا ارحم الراحمين اللهم انا نسالك ايمانا كاملا ويقينا صادقا وعملا صالحا متقبلا يا رب العالمين اللهم وفقنا لليله القدر اللهم اجعلنا من يصوم هذا الشهر شهر المبارك شهر رمضان اجعلنا من يصوم ايمانا واحتسابا اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما اخرنا وما اسهرنا وما اجهرنا وما انت اعلم به منا انك تعلم خائنة العين وما تخفي الصدور ولا حول ولا قوة الا بالله سبحانك اللهم وبحمدك نسأل الله لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين